أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا ربي يا ربي يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام، أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم، يا خير المسؤولين ويا خير المعطين. ارزقني وارزق عيالي من فضلك، فإنك ذو الفضل العظيم. يا رازق المقلين، يا راحم المساكين، يا ولي المؤمنين، يا ذا القوة المتين. صل على محمد وأهل بيته، وارزقني وعافني واكفني ما أهمني. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. توكلت على الحي الذي لا يموت، والحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، ولم يكن له شريك في الملك، ولم يكن له ولي من الذل، وكبره تكبيرا. لا إله إلا الله والله أكبر، وسبحان الله والحمد لله كثيرا. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك، فإنه لا يملكها أحد غيرك. يا نور يا نور يا نور، يا الله يا ربي يا ربي يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام، أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم، يا خير المسؤولين ويا خير المعطين. ارزقني وارزق عيالي من فضلك، فإنك ذو الفضل العظيم. يا رازق المقلين، يا راحم المساكين، يا ولي المؤمنين، يا ذا القوة المتين. صل على محمد وأهل بيته، وارزقني وعافني واكفني ما أهمني. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. توكلت على الحي الذي لا يموت، والحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، ولم يكن له شريك في الملك، ولم يكن له ولي من الذل، وكبره تكبيرا. لا إله إلا الله والله أكبر، وسبحان الله والحمد لله كثيرا. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك، فإنه لا يملكها أحد غيرك. يا نور يا نور يا نور، يا الله يا ربي يا ربي يا حي يا
القيوم يا ذا الجلال والإكرام أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم يا خير المسؤولين ويا خير المعطين ارزقني وارزق عيالي من فضلك فإنك ذو الفضل العظيم يا رازق المقلين يا راحم المساكين يا ولي المؤمنين يا ذا القوة المتين صل على محمد وأهل بيته وارزقني وعافني واكفني ما أهمني لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا لا إله إلا الله والله أكبر وسبحان الله والحمد لله كثيرا اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها أحد غيرك يا نور يا نور يا نور يا الله يا ربي يا ربي يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم يا خير المسؤولين ويا خير المعطين ارزقني وارزق عيالي من فضلك فإنك ذو الفضل العظيم يا رازق المقلين يا راحم المساكين يا ولي المؤمنين يا ذا القوة المتين صل على محمد وأهل بيته وارزقني وعافني واكفني ما أهمني لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا لا إله إلا الله والله أكبر وسبحان الله والحمد لله كثيرا اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها أحد غيرك يا نور يا نور يا نور يا الله يا ربي يا ربي يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا
حلالا طيبا برحمتك يا أرحم يا خير المسؤولين ويا خير المعطين. ارزقني وارزق عيالي من فضلك فإنك ذو الفضل العظيم. يا رازق المقلين يا راحم المساكين يا ولي المؤمنين يا ذا القوة المتين. صل على محمد وأهل بيته وارزقني وعافني واكفني ما أهمني. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. لا إله إلا الله والله أكبر وسبحان الله والحمد لله كثيرا. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها أحد غيرك. يا نور يا نور يا نور يا الله يا ربي يا ربي يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم يا خير المسؤولين ويا خير المعطين. ارزقني وارزق عيالي من فضلك فإنك ذو الفضل العظيم. يا رازق المقلين يا راحم المساكين يا ولي المؤمنين يا ذا القوة المتين. صل على محمد وأهل بيته وارزقني وعافني واكفني ما أهمني. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. لا إله إلا الله والله أكبر وسبحان الله والحمد لله كثيرا. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها أحد غيرك. يا نور يا نور يا نور يا الله يا ربي يا ربي يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم يا خير المسؤولين ويا خير المعطين.
ارزقني وارزق عيالي من فضلك فإنك ذو الفضل العظيم. يا رازق المقلين يا راحم المساكين يا ولي المؤمنين يا ذا القوة المتين. صل على محمد وأهل بيته وارزقني وعافني واكفني ما أهمني. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. لا إله إلا الله والله أكبر وسبحان الله والحمد لله كثيرا. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها أحد غيرك. يا نور يا نور يا نور يا الله يا ربي يا ربي يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم يا خير المسؤولين ويا خير المعطين. ارزقني وارزق عيالي من فضلك فإنك ذو الفضل العظيم. يا رازق المقلين يا راحم المساكين يا ولي المؤمنين يا ذا القوة المتين. صل على محمد وأهل بيته وارزقني وعافني واكفني ما أهمني. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. لا إله إلا الله والله أكبر وسبحان الله والحمد لله كثيرا. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها أحد غيرك. يا نور يا نور يا نور يا الله يا ربي يا ربي يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم يا خير المسؤولين ويا خير المعطين. ارزقني وارزق عيالي من
فضلك فإنك ذو الفضل العظيم. يا رازق المقلين يا راحم المساكين يا ولي المؤمنين يا ذا القوة المتين صل على محمد وأهل بيته وارزقني وعافني واكفني ما أهمني. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. لا إله إلا الله والله أكبر وسبحان الله والحمد لله كثيرا. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها أحد غيرك. يا نور يا نور يا نور يا الله يا ربي يا ربي يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم يا خير المسؤولين ويا خير المعطين. ارزقني وارزق عيالي من فضلك فإنك ذو الفضل العظيم. يا رازق المقلين يا راحم المساكين يا ولي المؤمنين يا ذا القوة المتين صل على محمد وأهل بيته وارزقني وعافني واكفني ما أهمني. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. لا إله إلا الله والله أكبر وسبحان الله والحمد لله كثيرا. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها أحد غيرك. يا نور يا نور يا نور